السلام عليكم متتبعين قناة شهوات زينب فاطمة. اليوم خرجنا للطبيعة وجبنا لكم وصفة زوينة بزاف من الطبيعة واللي هي قواواش او شردوعة او بالنعمان، كل واحد كيفاش كيسميه على حسب المنطقة ديالو. ها هي دي شردوعة جبناها، دابا غادي نغسلوها ومن بعد غنديرو تفور نيشان، حيت الا غسلناها وخليناها غادي تفتح وتولي بحال هكا، وحنا ما خاصهاش تفتح وتولي بحال هكا. داكشي علاش غادي نغسلوها ونديروها تفور ونوريكم الطريقة ديالها. هذا القواش اللي غسلتو الغسله الاولى وعاودتو الغسله الثانيه ونغسلو الغسله الثالثه مزيان باش ما كتبقاش فيه حتى حاجه كتبقى فيه. وغادي الغسله الثالثه والاخرى. انتم كيف كتشوفوا الماء كيهبط صافي، يعني ما بقاش حاجه. وحنا غسلناه مزيان كما كتشوفوا الماء راه كيهبط صافي، يعني ما بقى فيه لا حتى شي حاجه ما ديالو ولا كيهبط شي. ودابا غادي نديرو يفور، ودابا غادي ندير فوق المليحه باش نديرو يفور. ودابا الا درتو يفور كما كتشوفوا غادي نخلي حتى يفور وغادي نقدمو لكم بالصحه والراحه. وهذا هو القواش ديالنا من بعد ما وجد. كنديروا شي المليحه من الفوق، المليحه كتبقى على حساب الذوق، والكمون وحتى الحره كتبقى على حساب الذوق. حنا غادي ندير واحد شويه، وبطبيعه الحال ضروري خصها تكون زيت ديال العود. وافقتوا بالبقوله كما كتشوفوا. كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو، ما تنساوناش بالدعم والاعجاب باش ان شاء الله نزيد نقدم المزيد من الوصفات.